الحمد لله، يعني après une défaite هذيك تاع بني ولبان اللي ما استنيناهاش، الحمد لله رياجينا في الماتش تاع الشاويه، وين الحمد لله كانت الانتفاضة اليوم ب4 اهداف. الحمد لله ماركاو صحابي les attaquants، يعني هذا les buts اللي يعطي لهم الدافع باش يزيدوا يفتحوا الشهية ان شاء الله تاع les buts ويماركوا ان شاء الله plusieurs buts ان شاء الله. يعني les matchs الاولين، ما نكذبش عليك، مع préparation والثقل تاع ال préparation وكاع، يعني دوك بها هكا بهذا الماتش والماتش تاع الشاويه وكاع، يعني نحس باللي شغل هاي بدات تخرج لنا la fraîcheur ان شاء الله، وين الحمد لله خدمنا مع staff technique لاباس به، وين خدمنا من الجانب البدني bien. يعني ان شاء الله في les matchs الجايين ان شاء الله نزيدوا نتحسنوا اكثر وتخرج لنا la fraîcheur ان شاء الله. الماتش اللي فاتوا وين كنا نجرو مور score، الحمد لله يعني عرفنا كيفاش نجيرو الماتش، وين ماركينا اول هدف اللي فتح لنا شهية باش زدنا 3 اهداف اخرين. الحمد لله، يعني ان شاء الله نكملوا هكا، ان شاء الله نزيدوا نجيبوا les résultats على برا ونرجعوا مكانة اتحاد عنابة المكانة تاعها في ال nationale 1 ان شاء الله.